شلونهم شباب؟ اليوم جبت لكم هاي السماعة، سماعة مال بالا أصلية. هي مشكلة بالاي سي هذا مالها. شوفوا شباب، هذا الاي سي مال التحويل، هذا الاي سي مال التحويل بمشكلة. هسه اصلحه وارجع لكم شباب، واريد منكم الدعم والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. دعموني شباب، ما يوصل منكم شي جديد. الصوت ما بي هنا، هاي مقطوعة شباب، راح اصلحها قدامكم ونشوف شنو مشكلتها مال الشباب. شباب هسه كملتها السماعة، هاي شوفوا اسمعوا الصوت. على أعينهم فاستبقوا الصراط كملت ان شاء الله السماعة شباب. اريد منكم الدعم والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. هاي شوفوا الجلوبال اشتغلوا. اريد منكم الدعم والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. دعموني شباب وصلت كل شي جديد. هاي السماعة ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعلمون.